ثمان مرة نزل. يقول اهلي والعادل يريدون. عود يمك نازل يا وش هذا؟ اذا متغدى يا بسوي لها طريق للحجيه. حجيتنا عراقية اصلية على راسي، وعبرت الشط على مودك خليتك على وين؟ طلعت اضم مني. الله محمد وعلي هذا سيد الحليم ترى بينا شاله وايد. يمكن هي دلالة زي مخضر وانا بقدر نقول راس اربع شوارع. يقول وانا لما حبيتك خطر على بالي، لك اللي قرالك واللي راح يقرا لي. شوي عندي. لا لا الجير. يا ما انا اجيك البيت. موال موال على ياس صار بلاش. يقول اهلي وياكم يا لذ العيش، ويطيب ويطيب ونسايمكم تداوي الجرح ويطيب. يبا يا يبا يا يبا. الله الله. تعلمت الوفاء منكم والطيب والطيب. هل اهل الماء هاي قبل حجي قبل هاي مو هسه. لا تنزل حجي. اي والله يا با يا دخل اكمل. حجي ما تنزل. باب بيتكم. يقول هلي هلي قال داعي ومعي بس ما عراقيين لك عراقي بعزته ومجده يغنون، علم عالي ظل ما بين الاعلام، لك الوطن غالي. كلهم من اسمه جماعة سبايكر وجماعة كل افراد من اللبسان. عجيب وسخ نكسره دمرني والله. عجيب. اوي اوي تمي فيديوهات وداده شكو اخ بروح على ابوك مو تضرب بلنك باليد. يابا يابا، وصلت وصلت. شوف حجي وين راح تروح هسه؟ حجي وين راح تروح؟ ليش بيتك؟ هذا مفتح. مفتح الف رحمه على المسيح. يابا في مرة مو تقربوني ورايا. لا روح اخذ بلنكو روح. دير بالك علي حجي، دير بالك علي.